يا مساء الفل على كل جمهور النادي الأهلي العظيم في كل مكان. النهاردة عندنا تصريح مهم جدا من المدير الفني الجديد للنادي الأهلي الدنماركي ياس سوروب، اللي اتكلم لأول مرة بعد توليه المسؤولية رسميا في المؤتمر الصحفي اللي اتعمل امبارح، واللي وضح فيه رؤيته وطموحاته مع النادي الأهلي، وخلى جماهير الأهلي متحمسة جدا لبداية مرحلة جديدة ممكن تكون مليانة إنجازات وبطولات. في البداية سوروب عبر عن سعادته الكبيرة بتولي تدريب نادي بحجم الأهلي، وقال بالحرف الواحد إنه عارف إن الأهلي نادي بيدور على الفوز فقط، وإنه شخصياً بيحب العقلية دي جداً لأنها بتشبهه، وده اللي خلى العرض يثير اهتمامه من اللحظة الأولى. وقال كمان إنه حاسس إنه داخل كيان محترم جداً، وكل اللي فيه منظمين وبيفكروا بعقلية البطولات. وأكد إنه من اللحظة الأولى اللي كلموه فيها حس إن فيه مشروع واضح وطموح حقيقي، وده خلاه يختار الأهلي رغم العروض الكتير اللي كانت قدامه. سوروب قال كمان في المؤتمر إنه اتكلم مع الكابتن محمود الخطيب رئيس النادي، واللي وصفه بإنه أسطورة في كرة القدم، وأوضح إنهم اتناقشوا في حاجات كتير تخص الفريق والفترة الجاية، وإنه حس إن في تفاهم كبير بينهم لأن الاتنين كانوا بيلعبوا كمهاجمين زمان، وبالتالي التفكير بينهم قريب جدا من بعض. وأضاف بابتسامة: شرفت إني أتعامل مع رئيس نادي بحجم الكابتن الخطيب اللي كل أوروبا تعرفه وتقدره. أما عن أهدافه مع الأهلي، فقال سوروب إنه جاي علشان يكمل مسيرة النجاح اللي بدأها النادي من سنين طويلة، وهدفه الأساسي إنه يحافظ على البطولات ويزودها كمان. وقال: هشتغل بكل طاقتي علشان أطور اللاعبين وأخلي الفريق دايما في القمة. الأهلي عنده تاريخ كبير ومسؤولية ضخمة، وأنا عارف إن جماهيره ما بتقبلش غير الفوز. وأكد سوروب إنه متحمس جدا للتعرف على اللاعبين الجدد، وإنه عارف إن الفريق عنده ماتش مهم جدا خلال أيام قليلة، وهيبدأ يجهز نفسه وجهازه الفني على طول علشان يكون الفريق في أفضل حالة. وقال كمان إن الجهاز المعاون بتاعه هيكون مكون من 5 مساعدين، كل واحد فيهم ليه دور محدد وواضح، وإن الهدف عندهم كلهم واحد: الفوز بكل بطولة والمنافسة على كل لقب الأهلي بيشارك فيه. واتكلم سوروب كمان عن تجاربه السابقة، وقال إنه اشتغل في أندية كبيرة في أوروبا وشارك في بطولة دوري الأبطال، وتعود على الضغط والمنافسة الشديدة، وده اللي هيخليه يعرف يتعامل كويس مع طبيعة الأهلي اللي بيلعب دايما تحت ضغط جماهيري كبير وطموح لا يتوقف. وقال: الأهلي فريق عالمي وجماهيره دايما بتحلم بالبطولة، وأنا بحب النوع ده من التحديات. كمان أشار سوروب إلى إن الأهلي شارك في كأس العالم للأندية أكتر من مرة وقدم أداء قوي رغم النتائج اللي ما كانتش على مستوى الطموح، وقال إنه شايف إن الفريق عنده الإمكانيات إنه يروح بعيد جدا في البطولات دي، وإنه ناوي يشتغل على ده خطوة بخطوة. أما المفاجأة فكانت لما قال سوروب إنه رفض عروض تانية من أندية في أوروبا وآسيا علشان يقبل عرض الأهلي، وقال إن ده كان قرار نابع من إحساسه باهتمام النادي الحقيقي بيه، وإنه لما الوفد سافر له في الدنمارك وحصلت المقابلات اتأكد إنه قدام كيان محترف جدا وعنده مشروع واضح، فقرر إنه يكون جزء من القصة دي. وفي ختام المؤتمر أكد سوروب إنه فخور جدا بالانضمام للنادي الأهلي، ووعد الجماهير إنه هيبذل كل ما عنده هو وجهازه علشان يسعدهم ويخلي الفريق دايما في مكانته الطبيعية على منصات التتويج. وقال بنبرة حماس: أنا عارف إني داخل نادي عريق جمهوره لا يقبل غير المركز الأول، وأنا جاي هنا علشان أعيش اللحظات دي وأحقق بطولات تليق بتاريخ الأهلي. وبكده جماهير الأهلي تقدر تقول إن البداية مبشرة جدا، والمدرب الجديد داخل بعقلية الفوز وطموح واضح. الأيام الجاية هتكون مليانة شغل وتحدي وحماس، وإن شاء الله تكون مرحلة سوروب هي بداية فصل جديد من الإنجازات للنادي الأهلي.